تقطر من ثغر السماء رحمات تغسل الطرقات وتغمر قلوب البشر أنسا، تمحو من قلب المحزون حزنه وتطهر الموجوع من وجعه وتبعث السعادة في النفوس. هكذا تهيئ الأرواح لعام جديد، فها هي الدقائق تتثاقل وتلوذ الثواني بالجدران سندا، تتكئ عقاربها وتمشي الهوينة، تموت الساعات صقيعا حين تزورها رياح الرحيل، فينتهي كل شيء ليمنح غيره فرصة البدء والحياة. ينتهي عام بكل أشيائه ليبدأ آخر بأشياء أجمل. ينتهي عام بكل لحظاته ليبدأ آخر بلحظات أنقى. ينتهي تأبين الأحلام لنخلق أخرى أرقى وأبهى. عام يمضي يجر معه أذيال الخيبة وبعض الأمنيات وكثيرا من الذكريات اللذيذة والمؤرقة التي وهبتنا إياها الحياة. عام يمضي ليسدل الستار على صور جميلة وملامح أليفة بريئة انطوت معه آخر الحكايات، لينقشع الغمام عن بداية حكايات قادمة. عام يمضي تلوح لنا شمسه بوداع، تعلن زهوره عن عمر جديد وربيع أزهى، ويدنو منا قمره ليتلو علينا وصايا آخر العام. أن ابقوا في علو وسمو، علقوا قلوبكم بمن في السماء، وانظروا إلى أمانيكم وحاجاتكم المرفوعة على جناح الدعاء بيقين، وارنوا إليها وهي تتحقق. أغلقوا دفتر الماضي بآلامه وأحزانه وانكساراته وأفراحه وأتراحه، ودعوه يختنق بعيدا عن عامكم الجديد، عامكم البهي، عامكم العامر بالسعادة بإذن الله. كل عام والبسمة تغمر محياكم.